السلام عليكم، شلونكم؟ طبعا اليوم عندنا تحدي ال bench، المتحدي الاستاذ صادق، واذا ما يعطي الجائزة افضح فضيحة باليوتيوب. طبعا ناخذ pre workout قبل التمرين، نخلي scoop مال pre workout. خليك صوت بجيم من هاي احسن. الشغل المكيف شيء. شقاقي خالد. بدينا الجولة الاولى بشيء بسيط، 60 كيلو، وكان شقاقيه بسرعة تطير، فحولت مباشرة على 80 كيلو حتى ان شاء الله 100 مضمونه. سحبت سحبتين وكانت حرفيا شقاقيه، بسرعة طارت، ورغم انه بدون straps. ووصلنا لاخر جلسه تحميه اللي هي 90 كيلو، والصدمه انه كانت حرفيا اخف بمليار مرة من كل اسبوع، فتوقعت 100 easy peasy. وحانت لحظة الحقيقي خالي، 100 كيلو، اما انا اكون او لا انا اكون. اول عدة، اول عدة، اول عدة، اول عدة، اول عدة، اوب صعدت ثقيلة، تعرف انه لازم عدتين. ثاني عدة، ثاني عدة، ثاني عدة، ثاني عدة، ثاني عدة، ثاني عدة، تجي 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 تجي. وهنا بعد ما ايست انه اجيب 100 عدتين، فقلت خلنا نجيب 105 والله، لان انا ال PR مالتي السابق 100 كيلو، فحاولت والمحاولة قدامكم. طبعا هاي كلها صوت صادق، صادق يدعي علي انه ما اجيبها، هذا يحطم بي، يحطم بي ويدعي علي ما اجيبها، يحطم بي، يحطم بي، انت قاعد تحطم بي، المفروض تشجعني انا صاحبك. صار له شهر يسولف. يحطم بي، يحطم بي، الا اكثر رقم بال deadlift. طبعا بعد ما ايست من ال bench فقلت خلينا نجرب ال deadlift. طبعا انا ال PR مالتي السابق 165، سخنت ب 100 وكانت حرفيا easy peasy. وهنا طفرنا من ال 100 لل 140، هم سخنت بيها وحرفيا كانت easy. وهنا كانت اخر جلسه تسخين 160 كيلو، والحمد لله صعدت كل سريعة، وقررت اطفر مباشرة ال PR جديد 170 كيلو وصعدت بسرعة. اخذني الحماس وقررت اجرب PR ثاني. طبعا جاني ايجو ورا ما رفعت ال 175، فقررت اجرب 185، 180، وللاسف ما اجت، بس يلا نعمه، 10 كيلوات PR زيادة كل زين، حرفيا ممكن تفرق كل شوي. حاول اسوي 180، لان اذا جبت 180 فالبطوله الجاية ان شاء الله ضمن مركز اول شبه 100%، فبس يلا الحمد لله. خاله هسه ورا 175 ناكل لنا احلى بيتزا، انتظر التقييم. ايش قد تقييم البيتزا؟ والعباس 4. هواي عليه. 3. لا لا لا. هسه ورا البيتزا جاي نحلي، هنا الاخ طلب قهوة، خلينا نقيم القهوة مالته. 9 من 10، طيبة. طبعا تقييمي لل ice cream، مثقفين وكذا. قيمة 9 صراحة، كلش طيب. صادق ايش قد تقيم قهوة؟ 5 من 10. لا زين، ال ice cream ايش قد تقيم؟ الاسود لو الابيض؟ الموطة ايش قد تقيمها؟ الموطة 5. لا تاخذون تقييم، المهم خالي الموطة 8، 9، والقهوة 8. بالنسبة للبيتزا اقيمها 8، 7.5. شوية الاطراف كانت بدون حشوة، اما الوسط كل زين حشوتها. هذا ايش قد قيمتها انت؟ 2. البيتزا ايش قد؟ 5. زين زين، يلا 5. اول مرة يمدح شيء بحياته. هنا ايش ناخذ؟ نستلم مال هيلوكاتي. طبعا هسه ايش ناخذ؟ ناخذ شيبس شكنونو الشقاقي. ايش قد تقيم تطور ال deadlift من 10؟ 2. وال bench؟ وين تطور؟ راح اصير محنك. 4.5. ديد 10 كيلوات PR يا زنديق. 2. انا قيم صادق سالب 5، شخص فاشل، اسوأ صديق ممكن تاخذه، انسان فاشل دراسيا، فاشل حياتيا، فاشل بالنادي، سعيد فاشل وين سعيد بالحياة؟ عنده فلوس. يقرا دوستويفسكي على اليوم قام انتحر. راح اخابر 911. هسه نهاية اليوم نرجع نكمل مراجعة ويا الأستاذ الشقاقي. طبعا بقت لنا ساعتين واثنين وعشرين دقيقة، 5 هيك كلاوات. ان شاء الله خلص اليوم بلكة الله، ما بقى لنا شيء ان شاء الله. ويلا يابا وصلنا نهاية الفيديو، ان شاء الله عجباكم، وتوفيق الامتحانات، في امان الله.